السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من قناة أجي نشرح لك. في هذا الفيديو غادي نشوفو دوزيام شابتر لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. يعني غادي نبداو نحدو شنو هما لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. أول حاجة قبل ما نشوفو لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك خاص ضروري نكونو عارفين شنو هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، حيت تنعتمدو على لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال باش نخرجو لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك. بالنسبة لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال هما لي شارج لي تنجبروهم في البلان كونطابل في الكلاس 6. بالنسبة لهاد لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال تنقسموهم لجوج ديال الانواع: شارج نو انكوربورابل و شارج انكوربورابل. دونك لي شارج نو انكوربورابل اذا زدنا عليهم لي شارج انكوربورابل غادي يعطيونا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. et après تنزيدو لي شارج سيبليتيف. بالنسبة لي شارج سيبليتيف ما داخلينش في لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، ولكن داخلين عندنا في لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. بالنسبة لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك تيساويو لينا لي شارج انكوربورابل لي تنجبروهم في لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال و تنزيدو عليهم لي شارج سيبليتيف. وبالنسبة لي شارج نو انكوربورابل داخلين عندنا في لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال وما داخلينش عندنا في لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. ومن بعد كنقسمو لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك لجوج ديال الانواع: لي شارج انديريكت و لي شارج ديريكت. بالنسبة لي شارج ديريكت اذا زدنا عليهم لي شارج انديريكت تعطيونا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. نشوفو ديترميناسيون دي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك تيساويو لينا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال تنقصو منهم لي شارج نو انكوربورابل تنزيدو عليهم لي شارج سيبليتيف تنزيدو اولا تنقصو لي ديفيرونس دانكوربوراسيون. بالنسبة لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال هما لي شارج لي عندنا في الكلاس 6 في البلان كونطابل. تنقصو لي شارج نو انكوربورابل. Les charges non incorporables, ce sont des charges qui sont enregistrées en comptabilité générale, mais qui ne sont pas prises en compte dans la comptabilité analytique. Il s'agit des charges qui ne sont pas liées aux besoins d'exploitation. بالنسبة للشارج non incorporables هما واحد لي شارج تنديرو لهم l'enregistrement في la comptabilité générale ولكن ما تيدخلوش عندنا في la comptabilité analytique. كاينة 5 الأنواع ديال لي شارج non incorporables. أول نوع هو les amortissements des immobilisations en non-valeur. غادي تمشيو تفتحو بلان كونطابل وغادي تعلموهم. غادي تمشيو لكلاس 6 واحد 9 1 غادي تجبرو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون و amortissement des immobilisations en non-valeur. بالنسبة لهاد الكونط هذا تيدخل عندنا في لا كونطابيليتي جينيرال، ولكن في لا كونطابيليتي اناليتيك تنقصوه. يعني إذا عطاونا المونطون ديال لي زامورتيسمون اون نون فالور ديريكتومون تنعتبروهم في لي شارج نو انكوربورابل و تنقصوهم. والنوع الثاني هو لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون et les provisions pour risque et charge. غادي تمشيو للبلان كونطابل وغادي تعلموهم. بالنسبة لهاد الدوطاسيون هادو تيدخلو عندنا في شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، ولكن بالنسبة للشارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك تنقصوهم. يعني تنعتبروهم داخلين في لي شارج نو انكوربورابل و ديريكتومون اون فوا عطاونا المونطون ديالهم غادي نقصوه. النوع الثالث هو لي شارج se rapportant au exercice intérieur. غتمشيو للبلان كونطابل وغادي تعلموه. بالنسبة لهاد النيميرو د كونط 6148 autre charge externe دي exercice intérieur، أي شارج ديال l'exercice لي فات، يعني l'exercice ديال العام لي فات ما تيدخلش عندنا في هاد l'exercice هذا. دونك ديريكتومون تنعتبروه في لي شارج نو انكوربورابل و تنقصوه. يعني تيدخل عندنا في لا كونطابيليتي جينيرال ولكن ما تيدخلش عندنا في لا كونطابيليتي اناليتيك. النوع الرابع هو لي شارج نون كورون.
غادي تمشيو لبلان كونطابل غادي تعلموهم. بالنسبة لي شارج نون كورون تيدخل عندنا في لا كونطابيليتي جينيرال، ولكن في لا كونطابيليتي اناليتيك ما تيدخلش عندنا. دونك في لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال ملي تنجيو نحسبو لي شارج ديال الكونطابيليتي جينيرال تنزيدوهم هاد لي زيليمون هادو كاملا، ولكن ملي تنجيو نحسبو لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك هادو داخلين عندنا في لي شارج نو انكوربورابل، دونك ديريكتومون تنقصوهم. آخر نوع هو impôt sur les résultats. une fois عطاك impôt sur les résultats كمثال عطاك هذا أولا دوزيام كونت أولا تخوازيام كونت، دونك une fois عطاك واحد الكونت من هاد تخوا كونت ديريكتومون تنعتبروه شارج نو انكوربورابل و تنقصوه بهداك المونطون اللي عطاهلنا. من بعد ما شفنا لي شارج نو انكوربورابل دابا غادي نشوفو لي شارج سيبليتيف. Les charges supplétives, ce sont des charges qui ne sont pas enregistrées dans la comptabilité générale, mais qui sont prises en compte dans la comptabilité analytique pour des raisons d'ordre économique ou de gestion. بالنسبة للشارج سيبليتيف هما واحد لي شارج ما داخلينش عندنا في لا كونتابيليتي جينيرال، ولكن تيدخلو عندنا في لا كونتابيليتي اناليتيك. كاين جوج انواع ديال لي شارج سيبليتيف. اول نوع هو la rémunération théorique du capitaux propres. ثاني نوع هو la rémunération théorique du travail de l'exploitant. بالنسبة لهاد la rémunération بجوج تيعطيوهم لنا في l'exercice، يعني ديريكتومون ان فوا عطاهم لك في l'exercice تزيدهم، يعني تعتبرهم شارج سيبليتيف و تزيدهم في شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك. نخدمو اكزومبل باش نفهمو كتر. قالك l'entreprise Camel au capital de 1 million dirhams fabrique et commercialise le produit P à partir d'une seule matière première M. Pour le mois de mars, les données de son activité sont résumées ainsi. عطاونا واحد tableau de produits et charges pour le mois de mars. شنو عطاونا فيه مقسم ل 2 parties، les charges les produits. بالنسبة لي charges عطاونا achat consommé de matières et fournitures، autres charges externes, impôts et taxes, charges personnelles, dotation d'exploitation, autres charges d'exploitation, charges d'intérêt, pénalité amende fiscale, impôt sur les résultats. وعطاونا التوتال ديال لي شارج اللي هو 250,000. وبالنسبة للبرودوي عطاونا vente de produits finis 280,000 و variation de stock de produits finis اللي هو 20,000 درهم. بالنسبة للتوتال ديال البرودوي هو 300,000 درهم. بالنسبة للريزلطا ديال سي بي سي هي لا سوم ديال لي برودوي موان لا سوم ديال لي شارج. دونك إذا درنا 300,000 درهم ونقصنا منو 250,000 غادي تعطينا الريزلطا بينيفيسي اللي هي بلس 50,000 درهم. دونك التوتال جينيرال هو 300,000 درهم، وبالنسبة لي برودوي 300,000 درهم. عطاونا واحد لي زانفورماسيون كومبليمونتير. أول انفورماسيون لا rémunération théorique du capital est de 12% في l'année. Deuxième information, la rémunération de l'exploitant Monsieur Kamel qui ne perçoit aucun salaire est estimée à 8,000 dirhams par mois. Troisième information, les dotations d'exploitation comportent une dotation de non-valeur pour 1800 dirhams, pardon. Une dotation de créance de taux pour 2500 dirhams. La dernière information, les charges externes comprennent une charge relative à l'exercice précédent pour 3000 dirhams. وجا قالك travail à faire. Première question, déterminer le montant des charges non incorporables. Deuxième question, déterminer le montant des charges supplétives. Troisième question, déterminer le montant des charges de la comptabilité analytique. نبدأ بأول question, montant des charges non incorporables. بالنسبة لي charges non incorporables قبيلة كنا قلنا كاينة 5. كاينة les amortissements des immobilisations non valeur, les provisions pour dépréciation et les provisions pour risques et charges, les charges se rapportant à l'exercice intérieur, les charges non courantes ou les impôts sur les résultats. هنايا عندنا جوج، عندنا pénalité amende fiscale داخلة في les charges non courantes، وعندنا impôt sur les résultats.
دونك غادي نمشيو نحطوهم في الطابلو ديالنا. قبل ما نمشيو نحطوهم في الطابلو غادي نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير ونحدو لي شارج نو انكوربورابل اللي عندنا لي زانفورماسيون. اول شارج نو انكوربورابل هو une dotation de non-valeur pour 1800 درهم، وعندنا une dotation de créance d'auto pour 2500 درهم، وعندنا les charges de l'exercice intérieur l'exercice précédent 3000 درهم. دونك دابا شحال عندنا في لي شارج نو انكوربورابل؟ عندنا 5 ديال لي زيليمون. دابا عاد نمشيو نحطوهم في الطابلو. دابا حطيناهم في الطابلو. اول اليمون هو شارج نون كورون. شارج نون كورون هو حطينا فيه المونطون ديال بيناليتي اموند فيسكال، موراها امبو سور لي ريزولطا. امبو سور لي ريزولطا عندنا 12000 درهم، و اموند فيسكال عندنا 7000 درهم. بيناليتي اموند فيسكال. دونك هاد جوج ديال لي زيليمون جبناهم من طابلو دو برودوي اي شارج بور لو موان دو مارس. وبالنسبه لهاد 3 ديال لي زيليمون جبناهم من لي زانفورماسيون كومبليمونتير. دوطاسيون دي نون فالور بالقيمه ديال 1800 درهم، دوطاسيون دي كريونس دوتو 2500 درهم، و لي شارج دو ليكزيرسيس بريسيدون 3000 درهم. ملي غنجمعو الطوطال ديال هاد لي زيليمون هادو كاملين غادي تعطينا 20000 درهم بالنسبه لي شارج نو انكوربورابل. من بعد ما خرجنا لي شارج نو انكوربورابل غادي ندوزو لدوزيام كاستيون، وغادي نخرجو لي شارج سيبليتيف. بالنسبه لي شارج سيبليتيف لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتو اي دو 12%. يقدر يعطيونا 10، يقدروا يعطيونا 6، يقدروا يعطيونا 5. العلاقه ديال لا ريمونيراسيون تيوريك هي الكابيتال فوا لو طو. الكابيتال فوا لو طو سواء كانت طو 12 او لا 10 او لا، ولكن اللي خاصكم تعرفوا بالنسبه لهاد الكابيتال فوا لو طو عطاونا لو طو بلي زاني، يعني محسوب على لي زاني، وحنا هاد ليكزارسيس هذا تنخدموه بلي موا. دونك اذا بغينا المونطون ديال ان موا غادي نقسموه على 12. المونطون ديال الكابيتال هو 1 مليون درهم. المونطون ديال الكابيتال هو مليون درهم، غادي نضربو في الطو ديال 12% وغادي نقسموه على 12 باش يعطينا هاد المونطو هذا. هاد المونطو هذا 10000 درهم بالنسبه لان موا. اصلا حنايا تنخدمو في الموا مارس. دونك لو كان قال لنا باللي تنخدمو على لي زاني كامله ما غاديش نقسمو على 12. دونك ديريكتومون غادي نديرو مليون فوا 12% صافي، ما غاديش نقسمو على 12. ولكن ما حدنا تنخدمو على موا واحد، دونك ضروري خصك تقسم على 12 باش يعطيك المونطون ديال ان موا. دوزيام إليمون في لي شارج سيبليتيف هو لا ريمونيراسيون دو ليكسبلواتون بالقيمه ديال 8000 درهم. غادي نمشيو نحطوها في الطابلو ديالنا. اوكي، احنا دابا حطيناها في الطابلو ديالنا بالقيمه ديال 8000 درهم. نجمعوا الطوطال ديال لي شارج سيبليتيف. الطوطال ديال لي شارج سيبليتيف هي 10000 درهم بلس 8000 درهم غادي تعطينا 18000 درهم. دابا سالينا بروميير و دوزيام كاستيون. ندوزو لتخوازيام كاستيون ونحسبوا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. العلاقه ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك هي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال تنقصوا منها لي شارج نو انكوربورابل شفناها في بروميير كاستيون، وتنزيدوا عليها لي شارج سيبليتيف شفناها في دوزيام كاستيون، و بليس او موان لا ديفيرونس لي ديفيرونس دانكوربوراسيون. بالنسبه لي ديفيرونس دانكوربوراسيون يعني غادي نشوفوهم بوحديتهم في اكزرسيس بوحديتهم. اوكي، نحطو المونطون ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. الطوطال ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال هو 250000 درهم. عندك تدخلو هادوك لي زيليمون اللي عندنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، راه كاينه فيهم شي وحدين راه داخلين في هاد الطابلو هذا في لي شارج، وكاينه شي وحدين ما تيدخلوش بحال ريمونيراسيون ديكسبلواتون، ريمونيراسيون تيوريك ولا ريمونيراسيون ديكسبلواتون. المهم بالنسبه لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي داخلين عندنا في هاد الطابلو هذا كاين هذوك الدوطاسيون اللي عندنا. بالنسبه للدوطاسيون اللي عندنا راه داخلين في هاد الطابلو هذا بالقيمه ديال 15000 درهم. واحد البارتي هاد 15000 درهم منها 1800 درهم دوطاسيون نون فالور، و 2500 درهم
dotation de créance d'auto. يعني انتبهوا، المهم انتبهوا على هاد النقطة هادي. دائما لي زانفورماسيون كومبليمونتير ما تنزيدوهمش في فليشارج ولا كونطابيليتي جينيرال، اصلا هما ديجا مزيودين، واحد البارتي منها ديجا مزيودة في ليشارج ولا كونطابيليتي جينيرال. اوكي، نحطوها في الطابلو ديالنا بالقيمة ديال 250 ألف درهم. غادي نقصو شارج نو انكوربورابل. شارج نو انكوربورابل هو اللي شفناه في البروميير كاستيون. بروميير كاستيون راه ديجا كلاسينا لي زيليمون اللي عندنا في لي شارج نو انكوربورابل، وشحال كنخرج لنا الطوطال ديالهم هو 20,000 درهم. دونك 20,000 درهم غادي نحطوه بالموا، حيت غادي نقصو ها هو ناقص لي شارج نو انكوربورابل. دونك الشارج ديال الكونطابيليتي جينيرال هو 250,000 درهم، غادي نقصو 20,000 درهم، حيت اصلا واخا خرج لنا الطوطال ديالهم هو 20,000 درهم، ولكن راه غادي نحطوه بالموا حيت نقص من لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. وغادي نزيدو شارج سيبليتيف. بالنسبه للشارج سيبليتيف هو اللي شفناه في الدوزيام كاستيون. شحال كنخرج لينا الشارج سيبليتيف؟ كنخرج لينا 18,000 درهم. 10,000 زدنا عليها 8,000 درهم، خرجت لينا 18,000 درهم. غادي نحطوها بالبليس، حيت اصلا لي شارج سيبليتيف تنزيدوهم في العلاقه ديال لي شارج ولا كونطابيليتي اناليتيك. آخر حاجة غادي نحسبو لي شارج ولا كونطابيليتي اناليتيك. لي شارج ولا كونطابيليتي اناليتيك كما قلنا في العلاقة، لي شارج ولا كونطابيليتي جينيرال ها هو لي شارج ولا كونطابيليتي جينيرال هو 250 ألف، غادي نقصو لي شارج نو انكوربورابل ناقص 20 ألف، غادي نزيدو 18,000 درهم ديال شارج سيبليتيف، غادي يعطينا 248 ألف. بالنسبة لي شارج ولا كونطابيليتي اناليتيك تساوي لينا 248 ألف درهم. الوغ هنا تيتسالى هذا الفيديو هذا. نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله يا ربي. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي في كومونتير، غادي نجاوب على اي كيسيون طرحتو عليا. ميرسي بور فوتر اتونسيون.